زياد كمال. الصفقه بتاعت زياد كمال دي انت لازم تقف عندها شويه. الزمالك استقدم لاعبا من اللاعبين الشباب عنده اعتقد 22 او 23 سنه 23 سنه على ما اذكر يعني، او 22 سنه ونص، من صفوف امبي. هذه الصفقه زياد كمال ده هي الصفقه الاغلى في ميركاتو نادي الزمالك، وقد تكون الاغلى في الدوري من حيث الاعاره، لانه هذا اللاعب انضم الى صفوف الزمالك على سبيل الاعاره لمده موسمين ونصف الموسم برقم يصل الى 30 مليون جنيه. 30 مليون جنيه ده رقم كبير. خد بالك عشان زياد كمال ده فيه تفاصيل كتير قوي جواه. يبقى هو 30 مليون على سنتين ونص. الناس بتوع امبي كانوا شاطرين قوي. ايمن الشريعي الحقيقه رئيس النادي عمل حاجه في البند، عمل بنود في التعاقد لاول مره الواحد يشوفها. قال لك ايه بقى؟ اهو بص كده، الصفقه في اول 6 شهور ادي التفنيطه بتاعتها 5 مليون، الصفقه في السنه اللي بعديها 10 مليون، السنه في الصفقه الاخيره 15 مليون، اجماليها 30 مليون. همبي بقى قال لك ايه؟ قال لك انا ليا الحق ان انا ابيع زياد كمال في السنه الاولى وهو في الزمالك، وادي للزمالك 10%. يعني زياد كمال بيلعب في الزمالك اخر الموسم ده بيلعب في الزمالك، فيجي امبي يجي له عرض، يقوم قال للزمالك انا بعت زياد كمال 10% اهي. طب ما جاش بقى في الموسم الاول، يعني زياد ايه؟ ما لعبش قوي فما ظهرش قوي فما جاش عرض. لعب جامد قوي الموسم اللي بعديه، كسر الدنيا مع الزمالك. الزمالك مش هو اللي يبيعه، خلاص هو كده جاي له اعاره، ومفيش في العقد حاجه بتقول ان للزمالك احقيه ان هو يشتري اللاعب، مفيش. هو سنتين ونص ويخلص ويرجع. حطوا بند بقى بتوع امبي في التعاقد، قال لك السنه اللي بعديها السنه الثانيه لو زياد كمال عايز ابيعه وجاله عرض ابيعه وهو في الزمالك، ابيعه ودي للزمالك 20% و80% خدهم انا. كده وبس؟ لا، شطاره، في شطاره منقطعه النظير. قال لك اذا الزمالك فاز ببطوله الدوري اخد 3 مليون جنيه. ايوه، يعني زياد يسجل اهداف فيشارك مثلا في الدوري في 10 ماتشات مثلا، فقال لك لا انا البند ده نتفق مع الزمالك، مش دعوه باللعيب، يقعد على الدكه عادي مفيش مشكله، ان شاء الله يقعد. انا متفق مع الزمالك من ضمن الصفقه انا هاخد 3 مليون اذا انت فزت ببطوله الدوري. طيب كده وبس؟ لا، اذا الزمالك فاز ببطوله الكاس اللي هتتلعب 30 اللي هتتلعب في شهر مارس اللي جاي، شهر 3 اللي جاي دي، 13 مارس نهائي الكاس، الزمالك في نهائي الكاس. اذا فاز الزمالك في هذا النهائي، ووارد اللاعب ما يكونش لعب له ماتش مثلا ولا حاجه، الزمالك يدفع مليون جنيه لامبي. بص شروط، يعني اول مره اشوف الشروط دي الحقيقه. دي شطاره جدا من رئيس نادي امبي اكيد، يعني في التفاوض مع نادي الزمالك. واكيد نادي الزمالك كانوا شايفين في زياد كمال حاجه كبيره جدا لدرجه ان هم عملوا الاتفاق بالشكل ده. يعني كده هي التكوينه بتاعتها ما تمشيش غير كده. زياد كمال بقى خلاص حكيت لك القصه دي وقلت لك فيها تفاصيل كتير. زياد كمال ده هو سبب رحيل تامر مصطفى. شفت دي بقى؟ ايه بتقول لي ازاي؟ اقول لك يا باشا. تامر مصطفى كان مديرا فنيا لامبي. رئيس النادي عنده استراتيجيه، قال لك يا باشا انا ببيع وبستثمر وانا نادي استثماري. في المقام انا فاكر لو تفتكر كده الاستاذ ايمن الشريعي لما كان ضيفي قال لك يا باشا انا راجل بتكلم في فكره البيع والشراء، وعندي اهداف معينه، وانا نادي استثماري، وعندي جانب تاني بحافظ على تواجدي في بطوله الدوري وببيع لعيبه وبستثمر في لعيبه. حتى باللفظ كده قال لك انا بتعامل مع الانديه وخاصه منهم النادي الاهلي. لما سالته على علاقته بالنادي الاهلي قال لك ده بالنسبه لي كلاينت. فهو الراجل بالنسبه له دي النظره اصلا، يعني دي النظره. فلما جه الكابتن تامر مصطفى قال له انت مشيت زياد كمال وما رجعتليش، قال له ما هو في استراتيجيه معينه، انا راجل بستثمر في اللعيبه اللي موجوده، واحنا متفقين على ان احنا نمشي سوا مع بعض في الاستراتيجيه دي. طب انا همشي يا كابتن يا استاذ ايمن، خلاص بالتوفيق. فبص زياد كمال لا ده موضوع. اتمنى انه زياد يكون عنده من القدره. خد بالك ان زياد كمال اصلا
في كام ماتشات، عدد الماتشات اللي فاتوا، هو لعب 4 ماتشات بس فقط لا غير. يعني هو لم يكن برضو من اللاعبين المعتمد عليهم بشكل اساسي. الكابتن ما كانش بيعتمد عليه الكابتن تامر مصطفى بشكل اساسي، يعني هو لعب 4 ماتشات اظن. فكان سببا في انه الكابتن تامر مصطفى يقول للسيد رئيس النادي انت بعت وانا همشي. ده زياد كمال.